بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم برهماكس، ونرجع لكم في جديد، حلقة جديدة من لعبة روبلوكس ماب النجوم من الكوارث الطبيعية. فقبل ما نبلش المقطع لا تحرمونا على زر لايك واشتراك. وياكم برهم ماكس، يلا خلينا نبلش. وطبعا اول شي بهذا الفيديو خلينا اسألكم سؤال. البارحة شحنت 32,000 شدة وفتحت عن عجلة لبسة ذهبية، هي اسم اللبسة رمز الأطياف، فلا يفوتكم. أنا فتحتها هاي المرة، فأعطيكم نصيحة، إن شاء الله راح أجرب أنا وياكم وحتى صديقي هم على روم بلعبة بوبجي. فقبل ما نبلش مقطع لا تحرمونا على زر اللايك والاشتراك. وياكم برهم ماكس، يلا خلينا نبلش. فطبعا شباب هاي المرة شحنت واشتريت هاي المشية، الله يكرمكم. وهاي المرة تعرفون شنو كوارث طبيعية راح تطلع؟ كل game راح تطلع لنا كوارث عشوائية. تعرفون شنو الكوارث العشوائية؟ يعني كل كارثة راح تطلع، سواء عندك بركان لو مطر حامض او صعقة كهربائية، ممكن عندك هالكهرباء. فالمرة شباب دخلنا داخل السجن وانا رقم 4,247,000. Oh my god، inmate يعني السجين. فشباب لا يفوتكم هاي المرة. جربت هاي بالهاية الخمس بهاي 32,000 شدة، طلعت لي 6 عملات نقدية، فكنت بقت لي بس اخر وحدة، وصلت على ال5، وكنت دا افتح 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 هواية لين ما وصلت للست الجوهرات الروحانية. طبعا ما رمز الاطياف اللي اسمها جوهرات روحانية، فوريكم شكلها. فهاي المرة اول ما شو اسمه، اول ما وريت، اول ما راح تطلع لكم امام الشاشة هاي جوهرات الروحانية، الله يكرمكم. فوصلت هالست عملات هذني، وانا عندي 300 هاي قطعة، فقبل جمعت بيها 11 جوهرة روحانية، الله يكرمكم. وورا ما جمعتها رأسا فتحت، اخذت لبسة رمز الاطياف، وبحظي طلعت لي نظارة مال رمز الاطياف وغطاء راس رمز الاطياف، الله يسعدكم. هي اللبسة الذهبية اللي عندي اياها، فراح اوريكم امام الشاشة اللبسة الذهبية اللي عندي اياها، وحتى وياها نظارات. هذول اثنيناتهم ظاهرين لكم امام الشاشة، الله يكرمكم. ظاهر لكم على الشاشة اليسرى واليمنى. فيلا يا اخوان خلينا نشوف خريطة عشوائية راح تطلع لنا. عندنا محطة عصبية ومحطة غاضبة. اوكي يلا نروح نروح نروح. شوف شوف شوف. Oh my god. اوكي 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 اوكي. اوكي شو خلينا نكتب فريكي جوجو، خلينا نكتب ديوج كنتاي، معناتها بالانجليزي دومين اكسبنشن، دومين اكسبنشن، وبالياباني تقرا ديوج كنتاي. او ماي جاد حبيبي اعصار، ويلي اعصار اعصار والدمر يا حبيبي. اوكي جانا اعصار اعصار اعصار، هلا هلا. اوه جاد طير المدينة. ويلي باع طير المدينة. اول شي خلنا ابتعد خلنا ابتعد يا اوكي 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 اوكي. هلا هلا. اوه جاد والله بلشوا يموتون، والله الا العظيم بلشوا يموتون، بلشوا يموتون. مخبل والله مخبل. هاي عندي حالة خاصة مو مثلكم. اوقف خلينا نشوف. اوكي اوكي يلا خلينا نروح، يلا نروح. ركز ركز احسن. طبعا شباب، انا اسف، فالاستوديو بايس ما راح يتعدل، يعني بعد سنتين لازم يتعدل. اقدر اسوق الشاحنة، damn، اقدر اسوق الشاحنة شباب قدامكم. اويلي، بدي اقدر اسوق الشاحنة، damn، الله، اقدر اسوقها واجي قدامكم. اويلي اويلي اويلي، damn، والله damn، متخبل والله. شوف، والله حلوة جوجو الشخصية. والله كان هذا معضل ومعضل، هذا ما اعرف شو. عزيزي المشاهد، اكو امام علي، تعرفون اكو قال لكم شيء: اذا انت سبيت او فشرت لو شتمت، قال الامام علي: من ساء لفظه ساء حظه. اذا فشرت راح اقول لك: من ساء لفظه ساء حظه، يعني لفظه وحظه، يسيء لفظه وحظه. صحيح، عرفت؟ ساء لفظه ساء حظه، يعني سيء لفظه وحظه. كيف اصعد فوق؟ اصعد. حلو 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 حلو. damn، قال مطر نيزك، راقب السماء واحصل على غطاء. بلشت المرحلة الصعبة. اوقف اوقف اوقف، انزل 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 جوا، انزل جوا، حصل لك غطاء. يلا روح روح روح، تغطى تغطى، روح احمي مكانك. لازم انتبه. okay، هنا نيازك نيازك. شرم، حرام حرام، ممنوع تشوف اشياء حرام. اذا شفتها الله راح يحط هذا الحديد على اذنك، ويجي يوم الحساب على لمدة 20 سنة، يقول لك انه مثقال ذرة وما ادري شو اسمها. okay، انتبه انتبه انتبه. I am tooth with what the sigma. شوف، خلنا نتحاور وياجي. okay، متنزه المقطورات. okay، الخريطة التالية متنزه المقطورات. oh my god، نفسها هاي الخريطة هي متنزه المقطورات. انا صعدنا بهاي المقطورة. بس شباب، طين طين طين، اح اح، انزل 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 انزل. oh my god، هيلا قليل هيلا قليل هيلا قليل هيلا قليل هيلا قليل هيلا قليل. oh my god، اقدر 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 اقدر. وين تدخل؟ اكو طريق لازم تدخل. عاصفة رملية، تجنب الأجسام الطائرة. okay، احا، oh my god شباب، هي اللي باقي بس نقطة واموت، بس نقطة اموت، فممنوع القفز، ممنوع تقمز، ممنوع تقمز. oh my، okay، ممنوع ممنوع تقمز. حبيبي. oh God، انا راجع معنا الاول، قاعد كده بالصلاة عزين، هتخبط فيا وانا اتحول. الطول والعرض رامز تحت الارض. okay، GG. هاي المرة الكت فزنا زين، الحمد لله الحمد لله. يا والله لازم اموت نفسي. احا اريد اموت نفسي. okay انزل. مقر متواضع وانهي لقليل. هالمرة عندنا مقر متواضع. والله شلون نروح؟ يمكن هذول واحد يختار كل مكان، يمين يسار. هيلي قليل، هيلي ما باقي إلا نقطة وأموت، بس تفلة وأموت. لازم أكون حذر من الأماكن العالية. طبعا ضافها بالواقع. يلا اصعد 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 اصعد. والله بس أنا مش أقدر أصعد يا الربع. تسونامي، لازم اروح على الارض العالية. شي ارض عالية، بس الارض والله المشكلة هاي الارض العالية شنو يصير بيها اهتزاز، راسا اموت. Baby girl what a freak. Okay يلا. Oh my God, that اوقف نكتب that's it that's it. That's it. أليكس. Oh my no. Easy. My name is so big saucy. What a freak. Saucy. What a freak. This is round is so hard. Hard. This round is so hard. Go ahead. Go ahead. ان شاء الله اختنا تضحك هاي سوالف. بس على العموم شباب وصلنا نهاية المقطع، وهاي المرة قررت اشوف نلعب انا وياكم map كوارث طبيعية. فقبل ما ننهي المقطع وياكم برهاماكس، لا تحرموا على زر ال like والاشتراك. وياكم برهاماكس، bye.